كاع tout ça c'est du blabla. رحت لك l'arbitrage. انا كي كنت في القطر في المجلس بوزاو لي la question اخي، على بالك تاع على كرة القدم وكذا وكذا، قلت لهم افريقيا باش تسقم لازم هاد الامور، منهم l'arbitrage. تحكيم. L'arbitrage، لان كارثة في افريقيا، والحمد لله الوقت عطاني الحق. زيد لحاجة اخرى، انا حبيت نفهم la sanction تاع حكيمي. حكيمي واش دار؟ حكيمي كان قدام les bois. قال السلوك غير رياضي. ايه، واش عليه؟ خليني انا نقول وقول لي ولا صح ولا راني غلط. كان قدام les bois حكيمي. رفد سربيطه. رماها. رماها ال supporteur لما يشاف. حبيت نولي ثاني على الخرجه الاعلامية تاع ال président la commission des arbitres تاع l'Afrique. حم الشيخ، انت président la commission des arbitres، au milieu de la tempête، c'est l'arbitrage africain. الكارثة الكبيرة الان تاع la CAF، c'est le poison، السرطان الكبير هو la CAF. انت تجي باش تهضر في قناة اجنبيه، تهضر باش تدافع على l'arbitrage ولا ترد par rapport aux graves accusations، parce que انا شفت des plateaux وين يستهزئوا ب l'arbitrage africain، شغل يضحكوا علينا. صح، يضحك ولينا كيما قال لك ولينا مسخره. مسخره. Donc هذا ال président، au lieu il avait ما على باليش 3 4 minutes يهضر، يجي يهضر لك على les serviettes. على انا je pense نهائي كاس افريقيا للسيدات، وين فازت نيجيريا على ما اعتقد على المنتخب المغربي، حسب الطرف المغربي قال لك باخطاء تحكيميه. هذيك الليلة عيطوا له، قالوا له هذاك حابس دوي، قالوا له راك حابس. وهذا جا باش يكوفري الحاله. باش هذا باش يدير المخطط، هذا المخطط، وهذا ما حشمش، جا même une chaîne باش يسي يدافع على dernière seconde على الطرف المغربي en parlant de من شافا. من شافا، نعم. قرعه ما من شافا، c'est du n'importe quoi.